يجيبون عن سؤال. لقد تحدث القرآن الكريم عن سيدنا يوسف في علاقته بحاكم مصر 5 مرات، و5 مرات لم يتحدث عن ملك مصر إلا بعبارة الملك، ولم يستعمل أبدا مصطلح الفرعون، في حين ذكر موسى في قصص كثيرة وفي سياقات متعددة وفي صور مختلفة على رأسها سورة طه، ف68 مرة كلما ذكر موسى ذكر معه حاكم مصر مقرونا بمصطلح فرعون. بعبارة أخرى، ولا مرة قال القرآن يوسف وفرعون، ولا مرة قال القرآن موسى والملك. بالمقابل سنجد التوراة التي كتبت بأيدي بشرية تخلط المصطلحين، فتنسب فرعون إلى زمن يوسف مرات عديدة، وتنسب الملك إلى زمن موسى مرات عديدة، وأحيانا تسميه في العبارة الواحدة الملك فرعون. عندما تقدمت الأبحاث المتعلقة بالآثار والتاريخ المصري، ما يسمى علم الإيجيبتولوجي، علم المصريات، وأصبح علما قائم الذات، وتطور من غزو نابليون إلى مصر إلى يومنا هذا، وأنفقت أموال طائلة لا حدود لها، واستعين بدول مولت كأمريكا ودول أوروبا وكندا، واستعين بجمعيات خيرية، واستعين بأغنياء مولوا هذه البحوث. استمر ذلك 200 سنة لتنتج لنا هذه الأبحاث مجموعة من القراءات والتحليلات والحقائق، من ضمنها جواب عن هذه الظاهرة القرآنية الدقيقة والمعجزة. إن أول ملك مصري تسمى بفرعون هو الملك أمينوفيس الرابع. والملك أمينوفيس الرابع جلس على عرش مصر بعد وفاة يوسف عليه السلام ب180 سنة. إذن زمن يوسف لم يكن هناك آثار للفراعنة كمصطلح سياسي، كمؤسسة حاكمة، وإنما نشأ ذلك لاحقا بعد حوالي قرنين. أن لمحمد التاجر وراعي الغنم الساكن في الصحراء المتكلم بالعربية أن يعلم جزئية دقيقة جدا انفق عليها الغرب العلم والمال والبحث والعقود المتطاولة لقرابة قرنين من الزمن، دون أن يكون بباله أنه في هذه الجزئية أو تلك سوف ينصر الرواية القرآنية، أو سوف يؤيد دقائق وتفاصيل مدهشة في القصة القرآنية. إن استطاع الملحدون أن يجيبون عن هذا السؤال يمكن أن نساير بعضهم فيما يدعون من العلم والعلمية. ومن هنا كانت القيمة العلمية لأعمال موريس بوكاي الذي انقب في هذه الحقائق وجمعها دقائق وأسرار في كتابه موسى وفرعون. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.